شلون تخلي تطلع بمكانك؟ مو ظل ساعة، اقول بس دقيقة. يعني ساعة تقولها بس دقيقة؟ والله خلاني فوق الساعة. والنوبة فوق الساعة. راح اسوي قصة. قبل حتى قبل. اخويا وعرفه هسه راح يجيب لي فلوس ويجي. اقول شكلت في مطعم شرف. اكلنا سكة. بالعافية. هو شكل. كلت شريك. الف عافية. يلا هاي نازين. شنو؟ انت مو قلت ليش خليتها فوق الساعة؟ هسه صارت جو الساعة. لك بابا انا قصدي يعني مو تجيب لي ساعة جدارية، لك انا قصدي يعني الانتظار اللي صار بالمطعم. انت ما قلت الانتظار. يا ابوي راح شنو العاد؟ هسه خليها منا. لا عفو خليها بصف منا. خليها منا. باعت تولي اللخ. ذب الساعة لك، ذب الساعة. ذبيناها. ايش سويت؟ انت مو قلت ذب الساعة. ظلينا بلا ساعة ما يخالف. تعال لك انت شلون تخلي البنية تدفع؟ لك لازم انت تدفعها. تفهمني يجي. لك بابا لك اثول، انا قصدي مو تدفع البنية، لك تدفع القائمة. انت ما قلت لي قائمة، يعني لو انا غبي لو انا غبي. يعني اللي اقول. سلام سلام عبو اوقفوا بس اوقفوا. قوم اوقف، مو قاعد توقفوا. لك اثول تقعد خاصة هيك تقعد. لا لا ايش تريدين؟ انا.